والله الحمد لله، الحمد لله على التأهل. كما قلت مقابلة مش راح تكون سهلة ضد نهضة بركان، اللي الناس كامل تعرف باللي الفريق هذا عنده فريق لا باس به. الشيء الإيجابي أن مباراة العودة ستكون في قسنطينة. حنا إن شاء الله نروحوا نديروا اللي علينا إن شاء الله فما ونحققوا نتيجة إيجابية باش خلينا مباراة العودة نلعبوا بأريحية إن شاء الله. التحضيرات كانت سيدي موسى، كيفاش كانت؟ والله التحضيرات جرت في ظروف رائعة، أجواء أخوية، اللاعبين راهم واعيين بالمسؤولية اللي تستنى فيهم. إن شاء الله نحققوا نتيجة إيجابية، وإن شاء الله في ال retour في قسنطينة إن شاء الله التأهل إن شاء الله للنهائي إن شاء الله يا رب. الدولة وفرت لكم جميع الإمكانيات، ال centre تاع سيدي موسى، كلش باش تولوا بالتأهل إن شاء الله. والله نشكر السلطات الجزائرية وعلى رأسهم الوزير وليد صادي اللي وفر لنا كل الإمكانيات في سيدي موسى. إن شاء الله التعب هذا ما يروحش باطل، وإن شاء الله ستكون الجزائر بممثلها في النهائي إن شاء الله هو شباب قسنطينة إن شاء الله يا رب. تأهل تاريخي للنصف النهائي، أول فترة في شباب قسنطينة في نصف النهائي، هل توعدوا الأنصار في الجولة؟ والله ان شاء الله الانصار راهم واثقين فينا، وحنا راح نديروا اللي علينا ان شاء الله باش نفرحوا الانصار هذو اللي يستاهلوا كل خير.